الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم وبارك على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد. وبعد أيها الكرام، أحييكم بتحية الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأسأل الله تبارك وتعالى أن يتقبل منا ومنكم صالح الأعمال، وأسأله سبحانه كما بلغنا أول هذا الشهر أن يبلغنا تمامه، وأن يعيننا فيه على الصيام والقيام وصالح الأعمال. فلولا توفيق الله وإعانته ما قام أحد لله بركعة. إذا لم يكن عون من الله للفتى فأول ما يجني عليه اجتهاده. أيها الكرام، أهنئكم ببلوغ شهر رمضان المبارك، وشهركم مبارك وكل عام وأنتم بخير. وأسأل الله تبارك وتعالى أن يوفقنا وإياكم لحسن الصيام والقيام. أيها الأحباب، صعد النبي صلى الله عليه وسلم يوما المنبر فقال آمين، ثم صعد الثانية فقال آمين، ثم صعد الثالثة فقال آمين. فلما رقى المنبر قال لأصحابه: أتاني جبريل فقال: يا محمد، رغم أنفه من أدرك أبويه عند الكبر أحدهما أو كلاهما فلم يدخل الجنة، قل آمين. فقلت آمين. ثم قال: رغم أنفه من أدرك رمضان فلم يغفر له فأبعده الله، قل آمين. فقلت آمين. ثم قال: رغم أنفه من ذكرت عنده فلم يصل عليك، قل آمين. فقلت آمين. أيها الأحباب، رغم أنفه وخاب وخسر ولصق بالتراب من فتحت له أبواب الجنة ودعاه طالب الخير وغلقت دونه أبواب النار ولم يستطع عاجز أن يدخل الجنة. جاء في الحديث عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: إذا أقبل رمضان فتحت أبواب الجنة فلم يغلق منها باب، وغلقت أبواب النيران فلم يفتح منها باب، وينادي مناد: يا باغي الخير أقبل ويا باغي الشر أقصر. إذا فتحت للإنسان أبواب الجنة وغلقت أبواب النار وسلسلة الشياطين وما استطاع أن يغالب نفسه ويدخل الجنة، خاب وخسر. أيها الأحباب، هذه فرصة عظيمة أن يدرك الإنسان رمضان. الآن أهل القبور في قبورهم مساكين، قد كفت أيديهم عن العمل وعاينوا الحقيقة. يتمنى أحدهم لو يعود إلى الدنيا ليسبح تسبيحة أو ليذكر الله أو ليصلي ركعة. كما يقول ابن الجوزي رحمه الله: تالله لو قيل لأهل القبور تمنوا لتمنى أحدهم أن يعود ليلة واحدة في رمضان. أنت الآن في المهلة، أنت الآن المهلة بين يديك، وأبواب الجنة مفتوحة لك وأبواب النار مغلقة دونك. لو قيل لك أجلك هذه الليلة، ما أنت صانع؟ تصوم وتقوم وتقرأ ولا لا؟ افعلها الآن، ما تدري متى يأتي الأجل. فالمسكين المحروم ليس الميت في القبر، فهذا قد وفاه الله حسابه، ولن تموت نفس حتى تستكمل رزقها وأجلها.
المسكين والمحروم والخائب والخاسر من أدرك رمضان بصحة وعافية ثم خرج من رمضان وما استطاع أن يدخل الجنة. فاحرص في رمضان على كل أعمال البر والخير. أن تستطيع أن تقرأ قرآن، اقرأ. تقوم الليل، افعل. تتصدق، ابذل، لا تترك شيء. إذا فتح لك باب خير فبادر إليه، ما تدري قد يغلق هذا الباب دونك ولا لا. احرص إليه واسعى له. فرمضان أيها الأحباب مليء، يعني قيام الليل في رمضان. قيام الليل أيها الأحباب أفضل الصلاة بعد المكتوبة، قيام الليل. وقد جاء عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: عليكم بقيام الليل فإنه منهاة عن الإثم ودأب الصالحين قبلكم ومطردة للداء عن الجسد. النبي عليه الصلاة والسلام كان يحرص على قيام الليل وقد غفر له ما تقدم من ذنبه. يقول حذيفة بن اليمان رضي الله عنه: صليت يوما مع النبي صلى الله عليه وسلم فافتتح بسورة البقرة فقلت: يركع عند 100، يعني 100 آية. فمضى، قلت: يختمها، فافتتح بسورة آل عمران ثم مضى، ثم افتتح بسورة النساء. هذه فركعة كلها. قال حذيفة: حتى هممت بأمر سوء. قيل: وما هممت يا حذيفة؟ قال: أن أجلس وأدعه. عائشة رضي الله عنها كانت ترى النبي صلى الله عليه وسلم يقوم الليل حتى تتفطر قدمه، فتقول له: ألم يغفر لك ما تقدم من ذنبك وما تأخر؟ قال: يا عائشة أفلا أكون عبدا شكورا؟ وكان صلى الله عليه وسلم تقول عائشة: التمسته ليلة فلم أجد في فراشه، فظننت أنه عند إحدى نسائه، فأتيت فإذا هو ساجد ناصب قدميه يقول: سبحان ربي الأعلى. فقلت: بأبي أنت وأمي إني لفي شأن وإنك لفي آخر. النبي عليه الصلاة والسلام لما قام صلى التراويح صلى بهم حتى كاد أن يطلع عليهم الفجر، ثم تركها خشية أن تفرط. فلما جمعهم عمر جمع على قراء الصحابة كانوا يقومون بهم الليل حتى يتكئون على العصا من شدة القيام. هذا قيام الصحابة وقيام السلف. الآن خفف الله عنكم وعلم أن فيكم ضعفا. نحن ما نطيق قيام النبي ولا قيام الصحابة ولا قيام السلف، والموفق من وفقه الله. النبي عليه الصلاة والسلام يقول: من قام مع إمامه حتى ينصرف كتب له قيام ليلة. أن تصلي مع الإمام التراويح حتى ينتهي، كم؟ نصف ساعة، 40 دقيقة، ساعة، يكتب لك وكأنك قمت الليل كله. أنت جالس في بيتك وكأنك قائم الليل كله، وهذا من فضل الله ورحمته. فاحرص على صلاة التراويح، لا تفوتها، وهذه علامة الخير أن الإنسان يحرص عليها. والله تعالى يقول عن رمضان: أياما معدودات. وصدق الله. الآن نحن في اليوم الأول، الليلة الثانية، تحسب شوي ينسلخ رمضان ولا لا؟ احرص عليه، لا يفوتك شيء، لا يفوتك لا ركعة ولا يفوتك شيء من الصلاة المكتوبة. احرص على كل ركعة مع الإمام. ولله في كل ليلة عتقاء، كل ليلة في جائزة توزع ويختار الله من عباده سبحانه فيكتب لهم العتق من النار. ما تدري لو حرصت على هذه الليلة حتى ينصرف الإمام قد تكون ممن وقع عليك الاختيار فيكتب لك العتق من النار. أسأل الله أن يكتب لنا ولكم العتق من النار. أيضا أيها الأحباب، يحرص أحدنا على قراءة القرآن. هذا الكتاب أعز شيء وأشرف ما يمكن خرج منه سبحانه،
واختص الله هذه الأمة بهذا الكتاب العزيز، لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه، تنزيل من حكيم حميد. اختص الله هذه الأمة بهذا الكتاب فأنزله في خير الشهور وهو رمضان. هناك تلازم عجيب بين القرآن ورمضان، أنزل في رمضان ونزل به خير الملائكة على خير خلق الله صلى الله عليه وسلم بخير الوحي. الموفق من لازم القرآن. وأعظم ذكر يمكن أن يذكر الإنسان به ربه أن يلازم هذا القرآن. يقول عثمان رضي الله عنه: لو طهرت قلوبكم ما شبعت من كلام ربكم. وكان جبريل يدارس النبي عليه الصلاة والسلام القرآن في رمضان لتلازم القرآن برمضان. ومن لم يحرص على قراءة القرآن في رمضان فلن يقرأه. رمضان السبيل مهيأ، الناس كلها تقرأ في رمضان ولا لا؟ حتى من يفرط في بقية الأيام والشهور يحرص في رمضان أن يقرأ القرآن. فاحرص على قراءة القرآن، واعلم أن الإنسان كل ما تعلق بهذا القرآن كلما اقترب من الله تعالى، لأن هذا الكلام هو أشرف كلام، وهو كلامه سبحانه، وأحب شيء خرج منه سبحانه. أيضا أيها الأحباب، ليحرص الإنسان في رمضان على حفظ لسانه. بعض الناس أيها الأحباب يصوم ويقرأ القرآن ويقوم ويتصدق، لكن لسانه يفري في أعراض المسلمين. فلان ما هو عاجبه، وفلان فيه كذا، وفلان فيه كذا. ذهبت الغاية من رمضان. الغاية من رمضان هو تحقيق التقوى، ما هو الجوع والعطش. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم. ليش؟ لعلكم تتقون. هذه الغاية. ويقول النبي عليه الصلاة والسلام: من لم يدع قول الزور والعمل به والجهل فليس لله حاجة في أن يدع طعامه وشرابه. الله ما هو في حاجة أنك تكون جائع أو تكون عطشان. الصيام هو تهذيب لك وتهذيب لأخلاقك، والله غني عن صيامك وعن عبادتك وعن كل ما نقدمه. إن الله غني عنكم ولا يرضى لعباده الكفر. وجاء في الحديث القدسي: قال يا عبادي لو أن أولكم وآخركم وإنسكم وجنكم كانوا على أتقى قلب رجل واحد ما زاد ذلك في ملك شيء. ولو أن أولكم وآخركم وإنسكم وجنكم كانوا على أفجر قلب رجل واحد ما نقص ذلك من ملك شيء. يا عبادي لو أن أولكم وآخركم وإنسكم وجنكم قاموا في صعيد واحد فسألوني فأعطيت كل واحد منهم مسألته ما نقص ذلك من ملكي شيئا إلا كما ينقص المخيط إذا أدخل البحر. المخيط إذا دخل البحر يطلع بشيء، فكذلك ملك الله. يا عبادي إنما هي أعمالكم أحصيها لكم، فمن وجد خيرا فليحمد الله، ومن وجد غير ذلك فلا يلومن إلا نفسه. فاحرص على عبادتك، لا تضيع هذه العبادة بكلمة. لسانك احرص عليه، ما استطعت السنة كلها احرص عليه في رمضان. النبي عليه الصلاة والسلام لما قيل له إن فلانة تصوم وتتصدق وتقوم الليل ولكنها تؤذي جيرانها بلسانها، قال لا خير فيها، هي في النار. وقيل فلانة تصوم المكتوبة وتصلي المكتوبة وتقوم من الليل شيئا وتتصدق بقليل من المضير أقل ولكنها تحفظ لسانها عن جيرانها، قال هي في الجنة. الله تعالى يقول قول معروف ومغفرة خير من صدقة يتبعها أذى. احفظ لسانك ولا تتصدق، بس احفظ لسانك عن الناس، لكن لا تتصدق وتذهب هذه الصدقة بالمن والأذى. الله تعالى صرح في القرآن بعداوة أبو لهب. أبو لهب ما حمل سلاح على النبي عليه الصلاة والسلام، كان يؤذي بلسانه، فجاءت سورة تبت يد أبي لهب وتب.
واليهود لما آذوا موسى قال الله لا تكونوا كالذين آذوا موسى فبرأه الله مما قالوا وكان عند الله وجيها. بيش آذوه بألسنتهم. فالأذى باللسان هو أعظم ما يمكن أن يكون، يؤذي الإنسان، يقع في نفسه. فاحرص على حفظ لسانك، احرص على ألا تضيع حسناتك التي تجمعها هذه لك، لا تعطيها غيرك بلسانك بكلمة تضيع بها كل شيء. أسأل الله تبارك وتعالى أن يوفقنا وإياكم لحسن الصيام والقيام وصالح الأعمال، وأسأله سبحانه كما بلغنا أول هذا الشهر أن يبلغنا تمامه، وأن يوفقنا لقيام ليلة القدر إيمانا واحتسابا، وأن يجعلنا وإياكم من المقبولين، وأن يمتعنا وإياكم بطول العمر في طاعة. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين. جمعية الدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها، بالدعوة نحيا.